هالسنة لرمضان حبيت فرجيكم شو فينا نعمل تنضيف أصحابنا وعيالنا بهالمناسبة. مثلا شيء كثير هين، بتشكوا 3 Ferrero Rocher على bamboo sticks، بتاخدوا زهرة اصطناعية تيضاين البوكيه، بتلفون كلهم بورقة من اختياركم وبتحطون على جاد الضيافة. هون لهيدا جاد الضيافة اخترت جاد مناسب لشهر رمضان، اشتريته اونلاين، خشب ولا اهين من هيك، صفصفت عليه كل ال Ferrero Rocher وحطيت زهور حده تعطيه شكل هيك رومانسي وحلو، يعني ولا احلى من هيك ولا اهين من هيك. ومع Ferrero Rocher على الغاليين ما بيغلى شيء.